Hola البنات، هاد الفيديو شحال انا حابة نحطه لكم تاع المشتريات ديالي. على بالي بلي تحبوا بزاف المشتريات. شريت هاد الصابون تاع فينوس parce que ما كانش عندي كامل. هام ليك نصائح للاستعمال اللي حبت تحبس وتشوفوا. غسلت به خطره برك، عجبني، ça va ملاح. انا كما نغسل هكذا بالصابون نقعد نرغون bien، ماشي liquide تاع تمتم. الكاطو هذا ماشي كامل بنين. هاد الفرماج واو هايل، نزيد نشريه. شريت انا تاع التوم، على بالكم نحب فرامج تاع التوم. وشريت هذا ال simple، هذا اللي درتو simple بزاف بنين تاع. Dommage ما عطانيش ticket باش نقول لكم شحال le prix ديالو. هذه اللي جاية كيما الكوتكست بزاف هايلة، خشينه، عجبتني بزاف. اللي تلقاها غير تشريها، وفيها 320 وحده ودير غير 14000. هذا الريحة شراها لي fiancé تاعي من حافظ الرحايه. Bon انا عجبتني، رفدتها هي وهذاك الكوتكست، انا اللي خيرتها، عجبتني بزاف ريحتها بزاف شابه حلوه. ما تقعدش في الحوايج على بالكم، mais تقدري ديريها تاع دقيقه، وانا حبيتها صغيرة ثاني على جال ال sac. وزدت ديت له هاد ال lingettes، هو شرا ثلاثة على ضربه، ديت له وحده. قالت لي هذاك النهار شريتي له الشيكولا وكليتي معاه. Bien sûr، ناكل معاه les cadeaux تاوعو ونستعملهم معاه، عادي normal. Même هو لو كان يجيب لي cadeau ماكله نتقاسمها معاه. هاد الشيكولا vraiment بنينه. Imaginez ثلاثة ب 12000. هاي روتيني الليلي: نغسل سناني، brosse à dents، نمسح وجهي ب démaquillant. قبل ما نبدا نمسح ندير ال bandeau هكا باش نكون à l'aise، نكون دايرة المكياج ولا ما نكونش دايرة ندير démaquillant. وكما شفتوني البارح بديت نغسل وجهي بهذا الصابون اللي ينحي l'acné. غير بديت نستعملو فكرني في واحد الصابون تاني كان ينحي لي l'acné من قبل، فيه نفس الريحة. وهذا الكوتكس بزاف ملاح، خشين ويشرب. على بالكم بلي مانيش نمسح بالسربيته parce que السربيته فيها بزاف les bactéries. ودرت هاد السيروم تاني، هاد السيروم عجبني في وجهي، يدخل تحت تمتم. قبل ما نرقد رشيت البنك تاعي كامل بمريم تاع ماء ورد، داتها لي خالتي، كي شمتها عجبتها عطيتها لها.